موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League جديد. قبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة كنتم مشتركين، ولا تنسون كود ال item shop VSL. واللي يبغى يشتري اغراض Rocket League يعني موقع Rocket League Exchange تحت في الوصف. ال credit عندهم ارخص من Rocket League نفسها. اذا بتشتري credit اشتري من Rocket League Exchange، واذا بتشتري من ال item shop حق Rocket League كود VSL لا تنسونه. يعطيكم العافية. اليوم مقطع المنتظر champion، فان شاء الله يصير المقطع المنتظر الثاني grand champion. عاد ما ادري متى يصير صراحة، لكن ان شاء الله بيصير. استمتعوا في المقطع، المقطع جدا طويل قبل المونتاج، فما ادري بعد المونتاج بيكون قصير ولا لا، لكن بحاول اختصر قد ما اقدر عشان ما تملون. لا تقصرون بالدعم، نبغى 10,000 like، يعني اتوقع انه سهل عليكم. وبس عليكم المقطع. هذه هي اللحظة الحاسمة، ال champion قدامنا. شوف الشاي هذا خلص قبل ما اصور، ما ادري ليش خلصت قبل ما اصور. المفروض انه champion بالروقان. يا رب خوينا يكون كويس بس عشان على طول نوصل champion، مع ان ال map اكره جدا، لكن حاول. Okay take the shot يا خوي. What? Okay what what what، كم واحد سقعها هنا عندي وهو صدى بقى. ايش في؟ خوي الله يهديك، باهم يسحبون تكفى. اقسم بالله حرام يا خوي. سمي المقطع روقان ولا خوي تهجليه ولا ما في champion ولا وش يسميه يا اخي، حرام. جول جولك عاد والله لو تضيع. يا ساتر شو تكفى. Oh my God، شكل champion راح. خوي وينك؟ لا جلطتني خلاص. نشوت والله ما القاه، قسم بالله ما القاه. الكورة ذي انطلتها ومشيت. تكفى يا خوي، اعطيتك الكورة تكفى. هيك ليه ليش اللمسة ذي؟ ليش اللمسة ذي؟ Nice shot، صح انك زرفتني بس nice shot والله. لا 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 لا. تكفى عطاك والله ما ادري ايش اسوي بس okay. يا ساتر ليه؟ Okay والله صدمت واحد، انا سويت شيء يعني، بس الثاني ما ادري شلون. كانت النية اني اكملها بس لم تزبط. تكفى خوي. لا يا ساتر والله ما اقدر اسوي شيء خلاص خوي، والله انا اسف بس ما اقدر. Okay اقول له I got it يروح ليه؟ خوي تكفى ركز انا معك. يا الله يا القهر، champion راح، كل شغلنا راح. GG والله great pass يا شيخ من اول، تكفى من اول تعال انت، والله تعذبت. اوه حلوة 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 حلوة. لا nice shot، ما العب لحالي، هذا الشيء اللي ابغاه انا، هذا الشيء اللي ابغاه، فهمني. توقف ما راح ودور boost me. لا قهر والله قهر يا عيني. Nice shot والله ضبطتها، اقسم بالله ضبطتها. حلوة مع boost. والله شكله forfeit صدقوني. والله ناوي fake بس ما راح بعيد. والله يا block أليم ساتر. اوه nice hit nice hit nice hit. اوف اوف برا. okay والله هدف حلو صراحة، هدف حلو. هوب المفروض اني اعدل السيارة ما اشد الشوطه بس okay. What صادمه يا صادمه، ما تحركت سيارتي حتى. GG well played. والله العظيم خوي فهمني صراحة، خوي ممتاز. يا رب يا رب يجيني مرة ثانية ثالثة رابعه مثل ذولي. نبغى نوصل champion خلاص. طالت علي. حلوة يا عيني. ما ابغى ازرف والله، محترم انا ما ابغى ازرف. يعني الحلقة اللي راحت واحد خلى الكره لي، قلت لازم اسويها اني اخلي الكره له. خويه الثاني ما ادري ايش قاعد تسوي. Nice shot. والله حلوة، والله حلوة صراحة. ما ادري شلون جابها في العارضة، ما ادري يا ساتر. والله كلو. اوه nice hit، والله nice shot يا شيخ، والله nice. طبعا انه بطيء مرة بس jump reset ما احترم. يا الله والله خوينا ذا ما قصر صراحة، ما قصر ابدا. Okay هو اللي بدا في التفجير. Okay انا اعلمك شلون اللعب. هي فجر فجر، كمل تفجير. كولك نا. اوه لا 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 مستحيل. اوه يا ساتر. Nice shot والله، nice يا شيخ تكفى. روح تكفى. Nice shot يا ساتر. اما تفجر والله عبالي هو الفجر. يمديك close. والله اني داري انه بيشطف اقسم بالله. خلينا نكتب له no problem. والله داري انه بيشطف، ما معي boost عشان كذا رحت الكورة. خوينا اللي خاش. اوه جاب الريد خويه. روح خوي روح تكفى جولك. لا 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 ما تضيع. لا يستهبل. يا ساتر يا رب. تكفى خوي يلا. ها ضبطتك. لا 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 مستحيل. ضيع لي. لا ما ضيعها والله. صدق خوينا كفو. تكفى. يا الله الدقيقة ذي. روح والله العظيم اني مخليها له، مفيك له بس ماشي. تكفى. لا والله داري انه بيشطف. لا هذه حلوة خوي. روح. Nice shot اخيرا. والله غريب اقسم بالله غريب. يلا رجعنا لل division IV. حلو انا على بالي انه خلاص بندخل champion. الله يردف الله. Great pass يا شيخ والله يا fake dude. نزلت نزلت نزلت. الله عليك. يجي grand champion. ما تسوي كذا. حلو حلو حلو. تكفى. قهر قولك. Oh my God. Okay والله رد علي صراحة. لم يحالفنا الحظ. GG. اوه nice shot يا عيني يا شيخ اخيرا. Okay تكفى. No problem no problem. Nice، مع انها بعيدة مرة بس. اوه يا ال game، اقسم بالله game غريب. طلعوا يا رب يا رب يا كريم، اللحظة الحاسمة يا رب يا رب champion. والله ما اتحرك، طعم القهر. اقسم بالله ابغى ادخل champion وانهي المقطع خلاص. اللي معي كان champion okay، وانه فاز ببطولة ال champion، فان شاء الله انه يكون صدق يعني لعيب. والله شوطه محترمه. اوف خوينا وين رحت؟ والله حرامي خوينا كان موجود وين راح فجأة. Nice shot، عوض عوض عوض. شوف الزاوية يا ساتر. الله ال game، هي اللعب من اول كذا. والله حطيته في الزاوية مرة. What what. Okay shoot حلوة، كملها. طيب تكفى. يلوموني يلوموني، قلت تكفى بس. اجربك انا، اجربك والخم هنا. والله العظيم جلد ال game. قرايه بس، اقرا الخصم خلاص. GG. شوف كيف GG. يا رب يا كريم يا رب يا رب game جامد. خلاص والله تعبت، والله العظيم تعبت. بسم الله. What الى متى الحين اخسر ويروح كل هذا التعب؟ Okay تفيك. حلوة nice. والله خوينا خاش بحماس. يا الله القهر. قالك الله عليه يا عيني يا شيفو. اعطني الكورة تكفى. يا الله تكفون فورمة هذه. والله عاد لو ما يجي شو اسمه champion بزعل. كم game فزنا؟ 3 ما ادري 4. خلاص champion champion. يا اخيرا اخيرا. والله بدعت في نهاية هذا ال game صراحة، مع انه في البداية جاب خوينا الاهداف، بعدين جاب العيد هو ترى. اللهم لك الحمد يعني اخيرا champion اخيرا. فيعطيكم العافية المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا بالمقطع. الامانة طولت مرة، فان شاء الله ما تقصرون في هذا المقطع بالدعم، like، اشتراك، وفعل زر التنبيهات اهم شيء. واللي يبغى يشتري من ال item shop ولا Rocket League Exchange، كل الاكواد VSL هنا و VSL هنا، فراح تدعمني كثير، سواء يعني خاصة Rocket League Exchange راح تدعمني مرة. Credit ارخص من اللعبة يعني، كذا كذا اشتري credit من Rocket League Exchange، بعد ما تجيك ال credit هنا اشتري من هنا اللي تبي، وفر فلوس يا اخي، وحط كود VSL وبتوفر فلوس اكثر. يعطيكم العافية، ان شاء الله استمتعتوا، ونشوفكم على خير، سلام.